السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذه الفيديو هذه ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا لانستالاسيون الى كونفيغوراسيون ديال لو سيرفيس بيند. غادي نديروا اليوم ان شاء الله لا كونفيغوراسيون ديال لو سيرفور دي ان اس سكوندير. في لا فيديو اللي قبل كنا درنا لا كونفيغوراسيون لانستالاسيون ديال دي ان اس برينسيبال، لو سيرفور دي ان اس برينسيبال. اليوم غنخدموا على لو سيرفور دي ان اس سكوندير. دونك اول حاجه كندير، اول حاجه يعني من بعد لانستالاسيون ديال لي باكيج كيف ما كتشوفوا هنايا عندي 5 ديال لي باكيج. دونك راه لا ميم كونفيغوراسيون اللي كندير بحال باغي نكونفيغوري البرينسيبال. دونك كنجي كنانستالي لي باكيج ديالي، لي 5 باكيج اللي عندي كنانستاليهم، اي ابري كندير لا كونفيغوراسيون ديال لو فيشي نيمد بلا كوموند vim /etc named.conf. دونك فوالا نجي نعطي هنايا كيف ما شفنا في ندير مود انسيرسيون كيف ما درنا في البرينسيبال. دونك كنجي هنا كنعطي لادريس اي بي ديال السيرفر، دونك ديال لا كارت ريزو اللي كاينه عندي في هذا لو سيرفر هذا. دونك لوكا تاعي انايا خدام بواحد 11 192 168 واحد 11. دونك كنطابي 192، كنجي الاو كويري وكنعطي لادريس ريزو. من بعد كنجي لي فيشي ديالي لي فيشي زون. دونك كنجي كنكري واحد جوج ديال لي فيشي زون. نكوبي واحد هاد ليكزومبل هذا اللي عندي هنايا، نجي نكوليها هنايا. دونك كنجي ندير لا رومبليساج ديالها، نعطي نفس الدومين باش خدمت في لا فيديو السابقه ديال الدي ان اس. دونك نجي هنايا، هنا كندير سليف، نجي في الفايل نعطي نفس هذاك باش خدمت نيت في البرينسيبال، نفس لو نون ديال الفيشي. دونك بوان زون. وبخلاف لو سيرفور برينسيبال دونك اللي كنا درنا فيه فقط هاد جوج تاع لي لين هادو. دونك هنا كنزيد هنايا شكون هو لو سيرفور اللي هو برينسيبال على هاد لو سيرفور سكوندير اللي منه هاد لو سيرفور اللي منه غادي يجيب هادوك ديك لا كونفيغوراسيون ديال لي فيشي. كنطابي ماسترز، كنفتح واحد لاكولاد وكنعطي لادريس ديالت هذاك لو سيرفور برينسيبال اللي منه غادي نجيب انايا هذيك لا كونفيغوراسيون اللي هي 192 168 واحد 3. نسد بوان فيرغول ونسد لاكولاد ديالي. فوالا نجي نكريي لا زون الثانيه كولي. فوالا نجي حتى هنايا كنعطي سليف، نجي نعطي لو نوم ديال الفيشي ديالي سيمو بوان لان بوان ريف. اي ميم شوز بالنسبه لهاد لا زون هادي نعطي الماسترز عليها. بوان فيرغول ما ننساهاش لداخل ولا برا. دونك عطيتو التيب ديالو، عطيت الدومين هنايا، عطيت التيب ديالي سليف، وعطيت لو نوم ديال الفايل. هنايا الا كنت الا كانوا مثلا في بعض الامتحانات كيحدد تيقولوا لك عطينا هاد لي فيشي هادو زون بغيناهم يتحطوا في واحد الريبرتوار، يعني كيحددوا لك واحد الريبرتوار تحطوا فيه. دونك بعض المرات كيحطوا لك سليف، نجيو حنا نحطوه هنايا كاع بعد نديرو الخدمه في هاد ليكزومبل هذا. دونك نجي هنايا نحطوه في سليف اللي كيكون في فار، يعني واحد لو ريبرتوار كيكون في فار سليفز، نديرو سلاش سيمو بوان لان بوان زون ميم
شوز بالنسبة لهاد الفيشي هذا. donc slaves slash c'est bon qu'a enregistré échappe de point. دابا نجيو نديرو لا كونفيغوراسيون ديال الفيشي resolve donc vim slash etc resolve.conf donc insertion ونجي كندير search ونعطي لو نوم دو دومين ديالي اللي فيه غادي يدير لا ريشيرش simo.lan كنجي نعطي name server name l'adresse ديال السيرفر والادريس ديال السيرفر برينسيبال يعني name server 192 كنونجستري صافي. دابا ما كيبقى ليا غير نشونجي لي دغوا على var named slaves اللي درنا دابا هاد الريبرتوار اللي حطينا فيه هاد الفيشي هذا. دونك نديرو chmod 7 نعطيه 777 var slaves. حتى لهنا كنكون ساليت لا كونفيغوراسيون ديالتي على السيرفر سكوندير. دونك نجي للسيرفر برينسيبال وندير عليه حتى هو واحد لي موديفيكاسيون. فوالا ندخل التيرمينال ندخل المود روت مود باس. دونك ندخلو دابا ونديرو لا كونفيغوراسيون على لي فيشي named.conf cd /etc ندخلو للفيم named.conf فوالا هذا هو الفيشي ديالي. دونك كيف ما شفتو هنايا لادريس اي بي اللي كاينه عند هاد السيرفر هادي هي واحد 3. دونك كنجي كندير واحد جوج تاع لي لين كنزيدهم في لا زون ديالتي. دونك فوالا هادي البروميير زون مود اي انسيرسيون كان اجوتي فيها هاد لا لين هادي. دونك allow ندير تيري ترانسفير وكنعطي لادريس اي بي ديال من انايا غادي نصيفط هاد لي فيشي هادو هاد لا كونفيغوراسيون ديال لي فيشي زون. دونك كنعطيهم لادريس اي بي ديال السيرفر سكوندير ديالي. دونك كنجي كندير هنا تنفتح واحد لاكولاد وكنعطي لادريس سيرفر سكوندير 192 168 واحد 11 كنسد لاكولاد ندير بوان فيركل وي كان اجوتي نوتيفاي كندير فيها يس. هاد لي لين هادو اللي كتبت هنايا اللي اجوتيت في هاد لا زون هادي وهما نفسهم اللي كان اجوتي في لا زون الثانيه. سي بون هادشي هادي هي لا كونفيغوراسيون اللي كنديرو تن اونغيستري وكندخل دابا لي فيشي زون ديالي وكندير فيهم لا كونفيغوراسيون. دونك كندخل وكنكونفيغوريهم كنأكسيدي الفار اكسيدي الفار نيمد وندخل لي فيشي زون ديالي مود انسيرسيون وكنجي كنديفيني هنايا لو سيرفور ديالي تنديفيني لو سيرفور سكوندير اللي انايا اجوتيتو دابا. دونك كنجي كندير اونطري تابولاسيون ان انس ونعطي لو نوم ديال السيرفور ديالي. دونك serve 2.simo.lan كنجي كنعطيه لو نوم ديالو هنايا والادريس اي بي serve 2 tabulation
ان كنعاود ندخل في الزون الثانيه هي انسيرسيون كنجي كندير ميم شوز هنايا ان ناس serve 2 point simo point lan ونعطي point ونجي نزيدو بلونغوجيسترومون ديالو كنعطي لونغوجيسترومون ديالو PTR serve 2 point simo. C'est bon, quand enregistré, échappe de point W qui est long. اللي كيبقى ليا انني ندخل الفيشي ريزولف يعني تا هو ناجوتي فيه لو نوم ديال السيرفر ديالي والدومين تاع لا ريشيرش فيم ندخل فيم OTC سلاش OTC resolve.conf. دونك انا ديجا هنايا في البرانسيبال في لا فيديو الاولى كنت فيكسيتهم من لا كارت ريزو. دونك جيت للانترفاس درت موديفي دي كونيكسيون جيت للانترفاس ديالتي درت فيها موديفيي et après paramètres IPv4 وجيت هنايا وحطيتهم يعني كدخلت للفيشي وحطيتهم فيهم ولكن اون فوا كترو ديماري لا ماشين كيمشي كتطير لنا هاد لا كونفيغوراسيون هادي اللي كنعطيها كيخصني كل مره شعلت السيرفر ديالي دي ان اس ندخل لهاد الفيشي هذا ريزولف وناجوتي فيها دي بارامتر هادو. مي الا جيت انايا هنايا ودرت لهم لونغيسترومون ديالي هنايا دونك كيبقاو فيكس ما كنحتاجش انني كل مره ديماريت لا ماشين ديالي ناجوتي هاد لينين هادو. دونك ابليكي وكان اوكي. دونك اللي كيبقى ليا هو ناجوتي فيه غير لادريس ديال السيرفر سكوندير نيم سيرفر ونعطي لادريس ديالتو. سي بون انغوجيستري دابا ونخرج. ليطاب الاخرانيه اللي غادي ندير هو انني نشونجي لو بروبريتير ديال هاد لي فيشي د زون. دونك لا كوموند باش كنشونجي لو بروبريتير هي شاون اسباس named دو بوين root سلاش var سلاش named سلاش simo بوين lan بوين zone. فوالا دونك كنجي كندير ميم شوز بالنسبه لا زون الاخرى ريف اللي كنعطيو لي دروا بسي اش مود نعطيو 777 var named. فوالا هادي هي لا كونفيغوراسيون اللي كنحتاج في لو سيرفر برينسيبال و سكوندير. دونك نجي نروديماري السيرفيس ديالي في لي دو سيرفيس في لي دو سيرفر. دونك سيرفيس named restart named. دونك عندي واحد الايرور ديال سانتاكس يعني ندخل نشوف شنو هو هاد الايرور اللي درت يعني ندخلوا لهاد الفيشي هذا نعاود نفيريفي لي زون ديالي. فوالا هذا هو البروبليم. دونك عندي هنايا واحد لاكولاد زايده دونك هادي مفتوحه هنا هاد لاكولاد مفتوحه هنا ومسدوده هنايا دونك هادي كانت زايده عندي هنايا échappe de point W qui long
نروديماري السيرفيس. اي فوالا السيرفيس ديالي راه تروديماري. نجي نروديماري السيرفيس في لوطخ سيرفور. سيرفيس named restart. دونك روديماريت السيرفيس ديالي في السيرفور برينسيبال و روديماريتو سكوندير. دونك نجي دابا نفيريفي واش نشوف لي زون ديالي واش لا كونفيغوراسيون ديال لا زون ديالي واش جات. دونك اكسيديو لفار سيدي var named حطينا حنا في سليفز. كيف ما كتشوفوا لي فيشي دزون ديالي ها هما راهم جاو simo.lam.ref والاخرى الديريكت هي .zone. دونك نليستيو نشوف شنو كاين فيهم. كات ندخلوا للزون ديريكت. فوالا هادو هما لي بارامتر اللي دايرين حنا في لا زون ديالنا. ندخلوا للثانيه الريف. اي فوالا ها هما لي بارامتر ديالي. لي بارامتر ديال لي فيشي زون ديالي في لو سيرفور سكوندير راهو قدر يجيبهم من السيرفور برينسيبال. دونك حتى لهنا كنوصلوا لا فان ديال هاد لا فيديو. لوبجيكتيف ديالنا راه حققناه. دونك في حاله شي واحد ما قدرش انه يلقى لي فيشي ديالو ما جاوش لي فيشي تاعو دونك يفيريفي البارفو. دونك يجي يفيريفي البارفو واش ديزاكتيفي ويفيريفي سو لينكس تا هو واش مديزاكتيفي. البينغ وتيستي لا كونيكتيفيتي اونتر هذوك لي دو ماشين يعني اونتر لي دو سيرفور. بالنسبه للسو لينكس دونك باش كان ديزاكتيفي السو لينكس دونك كندخل لو فيشي ديالو vim /etc se linux. دونك كنجي ل se linux كندخل بمود انسيرسيون كنجي قدامها كندير disabled. بالنسبه للبارفو سيرفيس ip tables stop. وصلني واحد هنا. دونك اوكي. دونك هنايا كيكون ديزاكتيفا البارفو ديالي. دونك هادو هما لي بروبليم اللي كيقدروا يحبسوا لي فيشي ديالي انهم ما يجيوش. فوالا حتى لهنا كنكون وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. السلام عليكم ورحمه الله.